السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبداو هذا الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على رسول الله الكريم. هنا راه كنت خارجة، كنت غادا لتيليلا، واحد الزيارة للعائلة، وقلت هكا نشارك معكم هاد الخريجة او هاد الزيارة، وهكا نحكيو ندردشو مع بعضياتنا. هنا راه وصلت لل abattoir وقبضت طاكسي صغير. كان هنا شوية الجو سخون، ماشي بحال البلاصة اللي حدا البحر، ال abattoir حتى هو كان شوية بارد. ايوا كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين الاجواء سوا في الداخل سوا في الشمال سوا في الجنوب؟ هنا لتحت الجنوب ديال اكادير، العيون والداخله. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. كي دايرين المدن عندكم؟ عامرين خاويين؟ حنا اكادير تبارك الله راه بدا كيعمر دابا الاخر شهر ديال 7. ايوا تبارك الله، سوا البحر سوا السوق. كنت في السوق البارح، راه تبارك الله عامر، راه ما يمكنش. ايوا الحمد لله الحمد لله. ومرحبا بالضياف اللي جاو عندنا لاكادير زيارة، نتمنى يعجبهم اكادير. ايوا هنايا حنا غاديين وكندردشو شوية حتى نكمل معكم هكا الفيديو. واش ديت معكم هاد المسجد تبارك الله، شوف شحال كبير. هنا في الدخلة ديال تيليلا، راه الناس اللي ساكنين في تيليلا راه غيعرفوا هاد الحي. وكملوا معنا الفيديو حتى التالي، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، وبارطاجيو مع الاهل والاحباب والاصدقاء، فضلا وليس امرا. هنا جيت نشارك معكم المشتريات اللي خديت من السوق لاننا مسافرين. خديت هاد الصايه لبنتي هكا في البيض، ما تتبينش بعدا راه مضوبله في الداخل ديالها. هذه الثمن ديالها 125 درهم. وخديت ليها هاد القميجه الفوق ديالها، تلبسها هكا معاها، تلبسها مع السراول اللي عندها. كاين شي سروال هكا في ال bleu marine في الكحل، هذه حتى هي خلاها ليا ب 125 درهم، بجوج ب 250 درهم. هكا الابيض مع ال rose. المهم الاختيار ديالها. الثوب ديالها صراحة زوين، عجبني. هنا هذه كاسكيطه، واحد جين، هذه لبسها رجالي ماشي نسائي، حتى هي شاركتها معكم. وخديت ليها هاد التيشيرت الفوق الابيض وال bleu marine، صراحة كيجي زوين. التيشيرت هكا حتى هو فيه ال bleu marine. وعطيوني الراي ديالكم واش عندي الذوق ولا لا. هنا خديت ليا انا هاد الكسوة هادي، عندي وحده في ال marron وعجبتني صراحة، وزدت هادي في البيج. عرفتوا دابا الصيف بنادم كيبغي هكا يخرج خرجات خفاف، كيبغي هكا باش يبدل وشي حاجة باردة ماشي الجلابه. وانا بالنسبة للسراول وداك الشيء داك ما كنلبسهمش في الصيف، كيعجبني هكا شي حاجة هكا كسوه ولا شي ensemble هكا بارد احسن. هادي 200 درهم، 200 درهم. هادو عبايات راه كنت شاركت معكم التواب، كنت فصلتهم، راه يلاه وجدوا ليا، راه جبتهم نشاركهم معكم. هادو ماشي دياولي، هادو ديال واحد السيدة مصياني، يعني غير صخرة. هاد اللون هذا وواحد اللون في المارو. انا عندي تقريبا في هاد اللون تقريبا، غنشاركها معكم في الاخر. هادي الثوب ديال روزا. كريب روزا. خديت هاد البيسه حتى هي، هاد الكسوة هكا باردة، قلت نبدل بهم هكا في الصيف عندي. وزدت هاد البيج وهادي اللي كنوريكم دابا. فيها ثلاثة تلوينات، فيها هكا داك البيج او الميل الابيض، وفيها داك اللوين بحال القهيوي بحال القرفي. خديت هاد الفولار على حساب اللون، عندي اللون ديالها في الازرق، خديت على حساب ماشي عفوا ماشي فولار، شال. وخديت ليا هاد الكاندوره، كانت عندي تقريبا بحالها في واحد اللويه الخزي، لبستها جوج مرات، غير هادي بهاد اللون كاشيري او الموف والبيج، وهادي كانت بالخزي وطاشيتها بجافيل، ما لبست فيها جوج مرات. وانتم عارفين الحاجة اللي طاشات بجافيل ما صافي ما كتبقاش، صافي عجباتني. هادي 120 درهم. والكسوة الاخرى اللي وريتكم الاولى 70 درهم، 70 درهم. هاد الكاندوره حتى هي، هادي حتى هي 120 درهم، باردة هكا زوينة، عجبني هاد اللون. هكا الصيف كنبغيو شي حاجة كم باردة خفيفة، خصوصا الانسان اللي كان غادي مسافر كيبغي هكا باش يبدل باش. هنا خديت هاد الصنيديله، خديتها لهاديك اللبسه، خديتها لهاد اللبسه. هذه العباية الثانية. كانت شافتهم واحد السيدة فاميلتنا وشافتهم عندي وعجبوها، وقالت لي بغيت شي وحده هكا فيهم ولا جوج. صراحة هكا الخرجه الصخرة مريحين. هذا غير واحد ليزار والخديه ديالو حتى مشاركتهم معكم ديال البلاصة. المهم داكشي اللي جبت من السوق شاركت معكم المشتريات ديالنا. هذا خديته سميتها لهاد الكسوة هادي. هكا ليكرا في الصيف كتكون باردة. هذا حتى هو في الابيض، كان خاصني واحد في الابيض خديته. هنا هادي واحد الكاندوره خديتها لبنتي، كنقول لها راكي عزيزه وغاليه. هنا هذا واحد الملحاف ما بغيتش نحلو هكا، شاركت معكم. شوفوا هكا هاد اللوين، صراحة انا عجبني. فيه ال gris وال beige مغلوق والقرونه او بوردو. هذا حتى هو ملحاف، الارض ديالو بيضاء وفيها دوك العريشات هكا بالكحل. بصراحة زوينين، حتى الاثمنه ديالهم زوينة. هادو 70 درهم الواحد. وخديت هادك ديال هكا ديال العشوب ديال الزاج. عجبني عملي فيه الكبير والصغير. كنت غنهز الصغير وانا قلت صافي ناخذ هذا الكبير، حتى الا بغيت نقدم فيه هكا الحليب ولا شنو، جا عندكم شي واحد. انا مشيت عند الناس وشفتهم كيقدموا فيه هكا الحليب هكا، والغلاي ديالو الغطايه. وما تنساوش ديروا لايك. هذه ديالي. شتي راه مختلفين، هاد اللون مختلف على الاخر. هذه ديال مولاتها، هاد اللي مطويه وال marron حتى هي ديال مولاتها، وهذيك الاخرى ديالي انا. وفي الصابون ما كيحتاجوا لا مصلوح، عمليين في السخره هكا خفيفة. كيعجبوني انا. عندي وحده في ال marron كنت ما بقاش عندي، عطيتها ما لبستش فيها بزاف، وعاود رجعت درت هاد اللون. دابا عجبني ال gris، حتى رجع ثاني وندير هكا شي جوج نبدل بيهم. صافي هنا غنقاد داكشي، غادا نجمع اللي تقديت. هنا واحد هادي بيجامه هكا خفيفة، هادوك ديال الدار في ال rose. نقاد كل حاجة حتى نتوما عارف اللي كيكون غادي مسافر راه ضروري دروينه وضروري. هذا واحد المخوار كنت شاركته معكم عند الخياط، هو حتى هو وجد. وشجعوني، كتبوا واحد ال commentaire زوين. ولا عجبكم بحال هكا كتبوا لي في الكومونتيرات، نبقى كنشارك معكم هادشي المشتريات. هنا راه الفوضى، يعني كل حاجة كنرجعها هكا لبلاصتها. صافي قلت نخليهم هكا بلا ما نديرهم في البلاكار حتى نبغي نسافر ونقادهم في la valise. هنا خديت هكا شوية الكعك ديال اسفي. كنتعامل هنا بالكرتون، كنتعامل مع الكرتونه بشوية، هو دغيا كيتهرس، مرمل داك الكعك الصغير. هنا كل كرتونة فيها كيلو، خديت 3 كيلو، خديت قال لي 40 درهم، خديتها تقريبا 35 درهم الكيلو. السيد اللي كنتقدى من عنده راه شاركت معكم ديك النهار فاش تقديت الحلوى، فاش شاركت معكم فاش مشيت للسوق الحد لقيتها ديال العواشر. هاد المرة ان شاء الله مني غنرجع راه غادا نحط لكم السمية ديالو والبلاصه هكا والرقم ديال المحل ديالو. عنده داكشي زوين صراحة، عنده المملحات، عنده لا عفوا ما عندوش مملحات، عنده هكا الكعك، عنده الكراوش تا هو راه خديت من عنده 3 كيلو الكراوش غنشاركهم معاكم. عنده الحلوة ديال صابلي، كعب غزال، المهم الحلوة تقريبا ديال 40 درهم لا 35 درهم، وكاينه حتى ديال اللوز. يعني بالنسبة للاثمنه كله غياخد على جهدو، حتى ديال 35 صراحة زوينة. الفقاص اللي دايرين 35 حتى هما كاين بعد داك عنده زوين. وهكا الحلاوي ديال اللوز وداكشي راه باين صابلي، راه باين الاثمنه ديالهم. عنده داكشي المعسلات، شباكيه ديال اللوز، ديال الزنجلان، عنده البريوات لوز وديال الكاوكاو، عنده المقروط، عنده المهم داكشي الحلوى كامل داك عنده. ايوا هنا راه درتهم في الطاسه. غير هو اللي بغى يمشي يتقدى، صراحة اللي بغى يمشي يتقدى هاد الكعك ولا شنو، من الاحسن يدي معاه هكا شي سطل ولا شي طاسه من الاحسن. انا ديما حتى كنمشي عاد، واش نتوما كتوقع لكم؟ كتكون في بالي حتى كنمشي وكنبدا نتقدى عاد كنتفكر، كنقول علاش ما نسيتها. وكتحاولي في الطريق ولا هكا في الطوموبيل ولا في الطاكسي هكا تشديهم قدامك، ويعني ضروري ضروري كتهرس شي حاجة. يعني من الاحسن هكا الانسان يدي طاسه ولا سطل ويقاد ليه في داك، غادي يبقى محافظ عليه. هنا غادي نقاد كلشي. شوف راه دغيا تهرس مع مرمل، كيعجبني وفيه بصراحة فيه القوام زوين. انا غنغطي الطاسه بالسلوفان على حساب هكا ما تبردش، كيبقى مقابط في راسو، كيبقى مقرمش. وحتى لا برد ليكم شعلوا الفران، شعلوا الفران حتى يسخن وطفيو وديروا هكا في الطاوات ودخلوا يرجع لهم هذاك الصهد ديال الفران، راه كيرجع بحال يلاه طيب. انا وقعت لي واحد المرة تقديته وعاود كنت رجعت وخديت، يعني خديت بزايد، وواحد الطاسه حسيت بها هكا برد، صافي درت ليه هاد الطريقة، صراحة بقى مقرمش بحال يلاه طيب. هنا غنشارك معاكم هاد سميتو، انا كنهضر وضروري خاصني نقول اسميتو، عفوا الكراوش. هادو 50 درهم، خلاهم ليا 45. والكعك 40 خلاه 35. المهم كينقص هكا ال client واللي كيتقدم لي عنده كينقص ليه. ايوا هذه كانت هي المشتريات ديالنا، وما تنساوش تفعلوا الجرس وديروا like وتشاركوا مع الاهل والاحباب والاصدقاء باش تعم الفائدة. وهنا نخليكم الى الفيديو الماجي ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ومع السلامة الى فيديو جديد و vlog جديد. يلا خليتكم على خير، ما تنسوش ال like.